السلام عليكم الطفيلات، شحالكم؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم نور صحراء. اليوم جيتكم فيديو جديد مع وصفة جديدة. اليوم انا نشارك معكم واحد الماسك كما وعدتكم به، ماسك لاغام ديال جونسون. الماسك اللي هو ديالي وحصريا على قناتي. هاد الماسك اللي نقسمو لكم على جوج، واحد الوجه وواحد الجسم. صدقوني الطفيلات، هاد الماسك اللي يشارك معكم اليوم اللي واو زوين بزاف، وهو اللي لا يشكل لكم راسو الا جربته. يبيض، تفتح، ترطب البشرة، واللي تيدير واحد الريحة في الجسم اللي زوينة، اللي عنده نتيجة في اول استعمال، واللي مجرب. وهذا الماسك المفضل عندي. انا متاكده الا جربتوا هذا الماسك ما غاديش تندموا عليه، بالعكس غادي تشكروني عليه. غير تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافدوا منه. قبل ما نبدا مع المكونات، الا كنتوا جداد في قناتي ما تنساوني تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس، وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم بالتعليق ديالكم وتبارطاجوه مع احبابكم واللي عزيز عليكم. ودابا لا نخليكم تفرجوا في الفيديو، اتمنى ينال اعجابكم. نخليكم على المكونات وعلى بركه الله. المكونين اللي نستعمل في هذا الماسك او غلاه نخلط به الماسك: الماء الورد. المكون الثاني هاد اوكسي هادي او التيكاباج اللي الدرجه ديالها تكون خفيفه. هذه تستعمل بزاف في الماسكات ديال الوجه وتستعمل حتى الجسم، غير هي الدرجه ديالها تكون خفيفه. ولا كانت البشره ديالك كما قلت لكم في الفيديو قبل اللي شاركت معكم بعض المشتريات، الا كانت البشره ديالك حساسه بلاش ما تستعمليها، تفاديها، ماشيش ضروري. المكون الثاني الصابونه ديال جونسون. المكون الثالث الزيت ديال جونسون. المكون الرابع الكريم ديال جونسون. وهنا عندي البوربو او الطالك ديال الدراري الصغار، نفس الماركه ديال جونسون. وهنا راه نستعمل شويه ديال العكر الفاسي. وهادو هما المكونات اللي راه نستعمل في هذا الماسك. هنا عندي الصابونه، من بعد ما شديتها حكيتها في الحكاكه. هاد الحكاكه ديال مطيشه، واللي خصصتها انا غير بالماسكات، ما تستعملهاش الماكله. ولا هاد السلافانيت اللي تنخلط فيها الماسكات حتى هي مخصصه غير الماسكات. بعد ما حكيت الصابونه حكيتها في الحكاكه اللي هي غليظه باش دغيا تحك ليا. وهنا غادي نضيف الماء الورد، تقريبا نص قرعه ديال الماء الورد او كاس كبير. شد داك الماء الورد مع الصابون وغادي نطحنو، او تخلوه نتوما اللي درتوه بالليل تخلوه ليله كامله. راه غادي يصبح بحال الكريم. انايا كنت سربانه عليه، طحنته او خلطته بالميكسور. وكذلك هذا الميكسور مخصصته غير بالماسكات. ديما المواد ديال الماسكات عزلوهم على جنب، ما تخلطوهم مع ديال الماكله. الماسك اللي مصايب هاد لاغام ديال جونسون اللي خاصه بالدراري الصغار، راه طبيعيه ما تخافوا عليها حتى شي حاجه، راه زوينه بزاف. اللي مجربه، وكما قلت لكم عندها نتيجه في اول استعمال، تتخلي واحد الريحه زوينه في الجسم، وتتبيض وتتفتح وتتحيد لنا دوك التصبغات اللي تتكون لنا في الجسم. من بعد ما طحنت المكونات تولاو لي على شكل كريمي، غادي نضيف عليه هذا الكريم ديال جونسون. ضفت عليه القرعه كامله خويتها، وغادي نضيف نص قرعه ديال زيت جونسون. ضفت غير نص قرعه، ما درتهاش كامله. وغادي نضيف عليه نص قرعه ديال طالك او البورب. هاد الطالك او البوربو الدور ديالو تيخلي واحد الرائحه زوينه للجسم، وخصوصا تحت الابطين. تنشف لنا العرق وما تيخليش ديك الريحه اللي تتكون خايبه. وغادي نضيف هاد اوكسي.
لكم الاختيار. بغيتو تخلوا هذاك الماسك طبيعي غير باللاكام ديال جونسون، خلوه اللي بغيتو. الا عندكم حساسيه، الا ما عندكم حساسيه ديروه. وبالنسبه للجسم بغيتو ديروا حتى التيكاباج او تضيفوا التيكاباج تضيفوها، ولكن التيكاباج ديك ديال القرعه من احسن ما تضيفوهاش للوجه، ما تستعملوهاش للوجه. كما قلت لكم هذا الماسك اللي ينقسموا لكم على جوج. من بعد ما درت ديك اوكسي درتها كامله، غادي نخلط داك الخليط مزيان تيندمج ليا مع بعضياتو. الا كما قلت لكم الا كان عاقد لكم بزاف ما فيها باس تضيفوا شويه ديال الماء الورد. انا خليته هو هذاك، ما زدت عليه ما نقصت عليه. خلط داك الخليط، غادي نشدو غادي نقسمو على جوج كما قلت لكم. النص اللي لاهي نديرو الوجه ديالي او نستعملو الوجه ديالي، غادي نضيفو في واحد القرعه اللي هي صغيره هذا الحجم هذا. وخا تيفوت عندكم مده شهر شهرين راه ما يخسر عليه حتى شي حاجه. ونعاود ناكد لكم بغيتو تزيدوا بالنسبه للوجه ديك اوكسي ديال التيكاباج اللي الدرجه ديالها خفيفه ديروها، ما بغيتوش ديروها عندكم حساسيه تفاداوها، انه كل وحده وبشرتها بحالاش. وديما جربوا الحاجه عاد طبقوها على وجهكم هي الاولى، عاد تجربوها بانه الوجه ماشيش بحال الجسم. الوجه تتكون البشره ديالو شويه حساسه. النص الاخر اللي لاهي نديرو الجسم ديالي ضفت فيه شويه ديال العكر الفاسي، ولا ما كان عندكم تضيفوا بلاصتو النيله الزرقاء الصحراويه اللي تكون غبره، او حتى هذيك اللي تكون ملحفه قطعوا فيها شويه ودقوها وديروها معاها. او ما بغيتوش ضيفوا العكر الفاسي او ديال النيله الا ما كانت عندكم تخلوه هكاك. او تاني تضيفوا او تزيدوا شويه ديال التيكاباج ديال القرعه نمره 6 او التيكاباج الطليانيه اللي بغيتو. هذا كما قلت لكم هذا النص الاخر خاص بالجسم. بعد ما خلطت المكونات كامله غادي نضيفهم في واحد القرعه. عندي هذه القرعه هذه ديال البلاستيك، وكما قلت لكم تقدروا تحتفظوا به مده طويله، يفوت عندكم شهر حتى شهرين حتى 3 شهور، ما فيش شي حاجه اللي هي تتخسر. تستعملوه بزاف راه يفوت عندكم حتى شهر. وكما قلت لكم راه زوين بزاف، الا جربتوه راه غادي يكون عندكم الماسك المفضل. بالنسبه لطريقه الاستعمال بالنسبه للوجه بالنسبه للجسم، استعمال الماسك ديال الوجه غادي تشدوا تطبقوه على الوجه ديالكم مده 2 دقائق. ونأكد لكم بالنسبه للاوكسي او التيكاباج بغيتو ديروها ما بغيتو ديروها لكم الاختيار. غادي تطبقوه مده واحد 2 دقائق 3 دقائق على الوجه ديالكم. من بعد غادي تدخلوه مزيان في الوجه ديالكم بحال تغسلوا بشي غاسول ديال الوجه كما قلت لكم مده 3 دقائق، وتغسلوه بالماء يكون شويه دافي، ما يكونش بارد وما يكونش سخون بزاف. هاد الطريقه ديروها يوميا كما قلت لكم راه واحد النتيجه غادي تشوفوها من اول استعمال. ومن بعد ترطبوا وجه ديالكم بشي كريم اللي موالفين دهنوا به، يا زيت ارغان يا زيوت اللي هي طبيعيه يا زيت جونسون اللي تيجي مع البشره ديالكم. طريقه الاستعمال الماسك ديال الجسم. الماسك ديال الجسم غادي تطبقوه على الجسم ديالكم كامله من الرقبه ديالكم حتى رجليكم. بغيتو غير رجليكم ويديكم اللي بغيتو ديروه قبل ما تدوشوا بشي ساعه ديال المكانه، او ديروه يفوت في الجسم ديالكم يومين او نهار على حسب اللي بغيتو. كنتي عروس ديريه يوميا، الا ما كنتو زعما بغيتو غير تمشيو شي مناسبه ديروا 3 مرات في السيمانه 2 مرات في السيمانه كما قلت لكم اللي بغيتو. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها وتطبقوها. انا متاكده الا جربتوها غادي تعجبكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وما تنساوني باللايكات ديالكم بالتعاليق ديالكم وتبارطاجوا مع احبابكم واللي عزيز عليكم. خليتكم على خير وبخير الى فيديو جاي ان شاء الله مع وصفات جداد. مع السلامه.